عسلامة ومرحبا بكم اليوم في حصة جديدة من اللعبة عندك. أكيد توا تعودتوا بموعدنا اليومي كل يوم الماء 3:30 على قناة التاسعة، وتعودتوا بيا bien sûr أنا ونوسة والمشاكسات اللي قاعدة تصير بينا. عسلامة نوسة. عسلامة. لاباس؟ شنو حاسه الجو؟ روحي رجعت لك النور في وجهك. أنا في قمة سعادتي الحمد لله، إن شاء الله ربي يدوم عليا النعمة. هاني ماشي باش ندوم. به اليوم عندنا ضيوفنا أي. برشا باستضافتهم معنا bien sûr حاتم نور الدين الفنان المتألق، اهلا وسهلا، شرفني بحضورك اليوم، مرحبا بيك. مبروك. يعيشك ربي يفضلك. حبيت نقول لك مبروك على التتويج في مهرجان الاغنية. ميرسي، يعيشك. يعطيك الصحة، تستحق bien sûr عن استحقاق. محلاها طلعتوا هكا sur scène وانا نصفق وانا قطعت روحي. شفت كنيسة شفت. والله عملتها مع معسكم، نحبكم ديما هكا منورين المهرجانات التونسية. جنبي زاد على يميني اميره لا سرافي. اميره. عسلامة، شنو أحوالك حنونة؟ عسلامة حاتم. رمضانك مبروك. إن شاء الله كل عام وأنتم حيين بخير. شنو عاملة؟ مش نربحوا. وصلت لها معلومات ما تطمنش. راهي انا عرفت. المعلومات راهي صحيحه، راهي صحيحه، راهي المعلومات يا اميره. مترين يا جابر. اميره قولي عندك جديد؟ عندي جديد إن شاء الله. ظهر لي اخر ديو هبطوا انت وحسين برمضان ولا هبطت مازال ما بعد؟ هبطش، مازال ما هبطش. مازال ما إن شاء الله هبطش. باش يهبط من بعديك style آخر وحدك وموسيقى ولا أخرى. فيه؟ وحدي. وحدك. كتبت وحدي، لحنت وحدي، عملت كل شيء وحدي. كتبت وحدك ولحنت وحدك. توزيع وحدها. مش ياخذ من الملحنين ما شاء الله ويزي باش نوفر على روحي. اعطيني غنية. نكتب لك عندي برشا بزيت. تبين اميره ياسر صوتها مزيان، راه نحب نسمع حاجة. حتى حاتم زاد ما شاء الله. bien sûr انا جاية توزن باش نسلم فيه مستحيل على خويا ما 3:30 يا خويا هاي. ما انا نقوم مؤخر عاد نحن رمضان وخدمه وربي يسهل. نحب نغني لك. انا الاغنية ذيك. انا شحال نغني لك؟ انا تحب حاجة تونسية. اقترحها معايا حاتم. حاتم عاونها في الاختيار. انا ماذا بيا الاغنية اللي نحبها من صوتك هذيك الايام تجري. اي تقتل تقتل تقتل. الايام تجري والعمر خسارة، الفم يضحك والقلب فيها حزان، والصغر عدى والزهر مرامة، يا من صافي والزمان خوان، يا ما حملت عذابي والدنيا بخوف، خايف يروح شبابي ويفوت اللي يفوت. لا لا ابدعتي مازلت انا خاطر نعرف انت عندك حاجات باريتاريتا عماله مش يرجع الصوت. ايوه طولة كاين. مازلنا كي قمنا يبدا صوت مسكر يبدا. عشان تعليم. حاتم حتى معليش هكا حويجه مزيانه. شنو هي الاغنية اللي وجهها مزيانه عليك في المهرجان الاغنية؟ اي باش يغني وهي. نادت عليا باسمي، الصوت كان قريب، الصوت كان قريب، حسيت رعشة في جسمي، هالصوت مش غريب، الصوت مش غريب، وهزيت في عيني اشكون تلقى عيني، تلقى اللي تتناديني، اللي مخليتني نشيل من قبل وقت الشيل. الله يا حكومة ابدعت فيها. ما شاء الله وتستاهل ما شاء الله تستاهل. وما احلاهم وليداتنا كي يبدوا حاضرين في مهرجاننا، تبدوا منورينا وتاخذوا كلهم ما ال prix. شاء الله محلاكم عليهم. الكل كل كل. بارك الله ما شاء الله. عندك ما تقول حالك؟ bien sûr عندي برشا ما نقول. نفكروكم انه احنا حصتنا اليوم في كارفور ماركت افريكا مول، bien sûr يعتبر من اكبر les Carrefour اللي موجودين في تونس، مساحته تمتد على اكثر من 3000 متر مربع، وعندهم زيادة parking معناتها spécial entrée directe. به كيف كيف زيادة نشكر مؤسسة الهدي بن عياد اللي هي الاولى في البلاد على خاطر عندهم le service après-vente numéro 1 في تونس. ايكو جارد يحطوا على ذمتكم رقم الهاتف اللي توا قاعد يظهر على الشاشة في حال عندكم نفايات قابله للرسكله. ديليس اللي هو ال leader في ال produits laitiers في تونس، وديلين الكيك البنين اللي يجي في وقته. المكياج نتاعنا اليوم يا نوسه عاطف الارتيستو يهبل. عاطف نحبه ونموت عليه. تحية لعاطف الارتيستو، يا مشخلعني يا مبرقشني يا مدللني. عاطف الارتيستو عرفتك انت جاية لعاطف خاطر هو ديما معايا في حياتي. عارف وين ماشي؟ عملت لي مشكلة يا لطيف. اكيد بالعكس معناتها نوجه له تحية وما شاء الله نوجه له عليه. تحية. يفرح ديما بينا مكياج نوجه له تحية، ما نوجهلوش تحية ديما معايا. ما عادش نحكي معاك حتى كلمة لا تصيبوا. 3, 2, 1, 0. Tonique، shampoing تفاح. فيسا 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 اضحك بعض. سامحنا يا حاجة، رمضانك مبروك يا حاجة. سامحونا، رمضانكم مبروك. اعطيني كل برا. باش نمشيو ناخذوا الجبن تاع ديليس. عنا جبن ديليس، جبن ديليس triangle، جبن ديليس triangle، جبن ديليس triangle. عندنا زوز jus ديليس، عندنا jus ديليس زوز، عندنا ستيكا ماء ديليس، الماء اللي صافي بدك هذا الماء ديليس. ديما بالديليس، ديما بالديليس. عندنا ديليسو حليب الصغيرات، هذا هو ديليسو تاع الصغار. هاي اويكوس، تحبوا الايكوس؟ 4 اويكوس، 4 بلندي، 4 بالغله. عندنا البانش، بانش زوز بانش. الجلبانه نتاع كارفور، هذه هي جلبانه كارفور، والزيت نتاع كارفور. 4 normal. يلا زوز جوتا، زوز جوتا، جوتا هي ديليس. وهذه هي الجبان نتاع كارفور. نمشيو توا للميزان. tartare، tartare، جبن ديليس carré. ديليس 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 ديليس. كيلو خروف. اسمعني جنوز نور، اسمع مش عارف كيلو مدارين وكيلو برقدين. كيلو بطاطا. صحيح. كيلو بطاطا، بطاطا قرعه طماطم، زوز بسباس، باش ناخذ زوز بسباس. وين؟ عندنا زوز بسباس هذوما نزلوهم. ناخذوا كيلو دانا توا. خليهم مش رد بالك يهزولك نتاعك. وين البرجيان تاعنا؟ نحكي البرجيان. لا لا هذو نتاعنا مش sachet. لا لا عاد ما تقولهاش دنيتها. ما حطيتش. لا هذو شو امشي حاليا نتاعنا هزهم. سكرينا لعب. هذا برجيان، بطاطا. هذوما سايين تاعنا. هذوما ما توزنش هذايا بسباس. هاو شوز، هاو شوز. وين الشريوك تاعنا؟ مش ما يتعداش اميره. عندنا البيلون دجاج، دجاج تاع كارفور. سامحنا. عندنا زوز tartare ديليس، عندنا tartiflette ديليس، عندنا جبن carré تاع ديليس. ايجا جافيل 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 جافيل. اش عندي اخر؟ زيت زيتونه، زيت زيتونه، كارفور، جلبانة كارفور، ما ديليس صحيت. ايوا ما ها هو ديليس. ايجا ماما هو. اي هز هز. جوتة ديليس، عندنا زوز الجوتة نتاع ديليس. نمشيو توا باش ناكلو ياغورت. سامحنا مسيو. عندنا 4 بلندي، 4 بلندي ديليس، 4 اويكوس ديليس، وعندنا 4 ديليس بالغله. مازال باش ناخذوا 4 ديليس normal.